هاي جميعا، الحين احنا موسم كله كحكحة والصدر تعبان سواء الكبار او الصغار. خلطة هذه مسويتها من اول، وادخلوا عندي وشوفوا الدعاوي اللي الناس جربوها. الحين بعطيكم اياها بشكل مختصر عشان ما اكثر الكلام. زيت زيتون اصلي حطوه. بسم الله الرحمن الرحيم. نص ملعقة صغيرة، ملعقة صغيرة مسمار، خلاص. وملعقة صغيرة ملح، ملعقة صغيرة ملح، وملعقة صغيرة كمون، وملعقة صغيرة فيكس، وملعقة صغيرة فازلين، ومكسوها مع بعض. هذا الفيكس وفازلين نص ملعقة. أول فورة بس، خلاص مكسوها مع بعض. بعدين وقفوا عشان لا يتأكسد الزيت. يا انكم تدعوا لي الله، بس دعواتكم يا اصدقائي. وجربوا. انا سكرت الفرن، خلاص صار الزيت حامي. مكسوها مع بعض، صح، الخلطة كاملة. بعدين حطوها في برطمان، اصلا اوريدي بيصير قوامه زي قوام الفازلين. اصدقائي حطيته في شيء مثل الالمنيو، انتبهوا تحطونه في بلاستيك، لانكم لو طلعتوا من الحار، الزيت حار على بلاستيك يتأكسد وتضرون نفسكم وتضرون عيالكم. حطوه في شيء يا حديد سوري يا قزاز او ألمنيو زي هذا اللي عندي. هذا الألمنيو يدخل الفرن عادي، اصلا اوريدي نطبخ فيه اشياء. وخلوا لي بوريكم بعد شوي كيف يجمد. وجربوا هالخلطة. واذا تبون تفصيل اكثر ادخلوا على بوست عندي من اول، مثبت عندي. هاي شوفوا القوام لسه ما تجمد اكثر، بس انه مع الوقت يصير زي اخف من الفازلين بشوي. شفتوا كيف؟